نسترخيها شوي، ناخذ نفس، شهيق وزفير من الأنف. مرة ثانية الركبة لعنا، رح نمسكها ونشبك الأصابع ونثبت. نعمل اهتزاز 8 مرات بطيء. 1 2 3 4 5 6 7. رح نثبت شوي، حنحس الإجر طريت أكثر وننزل كمان 8 7 6 5 4 3 2 ثبات مع النفس. شوي شوي رح نرفع الإجر لفوق على مهلنا. هلا دايما بنحط الإيد اللي من فوق نفس الإجر، اليسار مع اليسار، والإيد الثانية قلنا على الفخذ، ونشد مشط flex شوي، نفرد الركبة وبنعمل اهتزاز. 1 حيشد لنا كثير الفخذ، 3 4 5 6 7. رح نثبت شوي كمان مرة. 1